बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज की सीरीज़ में हम आपको तवाफ़ के हर चक्कर की दुआ याद करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तलफ़्फ़ुज़ की सही अदायगी के साथ हम पढ़ेंगे, आप इसको लाज़मी सुन लीजिएगा। आज तीसरे चक्कर में कौन सी दुआ पढ़ेंगे, उनके तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी सही की जाएगी। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनश शक्कि वश्शिरकि والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.